السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب لاباس عليكم بخير؟ اذا مرحبا بكم في لا كوريكسيون ديال الكونترول الاول فيزيك شيمي، وهذا راه النموذج الثالث او الرابع على القناة ديالكم. اذا كما كتشوفوا هذا الكونترول ديال سنة 2017 2018 حنا حاولنا نخدموا واحد المجموعة ديال النماذج، يعني ديال مجموعة من السنوات باش تكون عندكم واحد النظرة شاملة للي كونترول باش تحصلوا على نقاط ممتازه ان شاء الله تبارك وتعالى. قبل ما نبداو لا كوريكسيون ديال الكونترول غتنزل لتحت لابواط ديال لا ديسكريبسيون ديال الفيديو، يعني في جدول الوصف ديال الفيديو غتلقى لو لين، يعني تلقى الرابط اللي فيه هاد الكونترول بي دي اف او وورد، وغادي تخدمو مزيان ثم عاد تجي تشوف لا كوريكسيون. بالنسبه لهاد الموقع اللي تدخل ليه فهو موقع ديال القناة، الموقع الخاص بالقناة. ما تنساوش الاشتراك في الموقع كذلك باش تستافدوا من جميع الميزات ديالو. ونبداو على بركة الله. دونك اول حاجه كنكتبوا له النو ديالنا ياك، ثم الرقم ديالنا، ثم لا كلاس اللي هو القسم. هذه اول شيء خصنا نبدا به في الكونترول. قبل هادشي كنتوكل على الله تبارك وتعالى اول شيء، ثم كنبدا نكتب الاسم ديالي والرقم ديالي في لا ليست، ثم لا كلاس ديالي اي القسم اللي انا كنقرا فيه. اذا هذه المعلومات لا بد منها. اليوم غنديرو التصحيح بواحد الطريقه نموذجيه، وهي انه غيكون حاضر معنا واحد المجموعه ديال التلاميذ اللي هما امين الادريسي، فاطمه الزهراء البناني، وخالد رضا، ومصطفى حواش، وحنان الراضي. التلاميذ هادو غيشاركوا معنا اثناء تصحيح الكونترول. واللي بغى يشارك معنا في المستقبل يخلي لي سميتو في لي كومونتير. غنبقى كل كونترول ولا كل درس نخدمو مع واحد 5 تلاميذ باش يكون الدرس ويكون تصحيح تفاعلي جيد. دونك نبداو ليكزارسيس الاول. الطريقه هي انني كنقرا ليكزارسيس ثم تنبدا الاجابه. اذا كما كتشوفوا الا كان السؤال كيتعلق فقط بواحد الفقره معينه فانا كنقرا الفقره وكنبدا الاجابه. اما الا كانت الاسئله عندي مجموعه ديال الاسئله مرتبطه فيما بينها فانا خصني نقرا الاسئله كاملين. دونك ليكزارسيس الاول سيتي لي ديفيرون ريزيرفوار دو، يعني اعطي مختلف خزانات الماء. الخزانات هي لي ريزيرفوار دو، خزانات الماء. اذا هادشي شفناه في الدرس. هادشي علاش انا وجدت لكم واحد الباوربوينت اللي فيه كيبين لنا اننا هادشي ديجا قريناه في الدرس. كما كتشوفوا هادو هما لي ريزيرفوار دو. عندنا لي مير et les océans, les glaces polaires, l'eau souterraine, les lacs, rivières, l'atmosphère. صافي. دونك لكن هنا بالنسبه لا كيسيون شنو قال لنا؟ هو قال لنا سيتي لي ديفيرون ريزيرفوار دو، دونك مختلف خزانات الماء. لهذا نكتبوهم كاملين، اللي كنحافظهم كاملين نكتبهم كاملين، واللي ما حافظهمش كاملين نكتب واحد 4 ولا 5 لي ريزيرفوار. سي كلير. دونك لاحظوا ان الاسئله كتكون عندكم في الدرس. تري بيان. دونك السؤال الاول خديناه من الدرس. السؤال الثاني كلاسي لو كور سي دوسو سويفون لور ايتا فيزيك، يعني عندي واحد المجموعه ديال الاجسام كما شفتوا وكل واحد في واحد الحاله معينه. دونك خدينا لو لي اللي هو الحليب، دونك معروف تيكون في الحاله اش من حاله تيكون الحليب؟ في الحاله سائله. لا خدينا غازوال اللي هو البنزين دونك تيكون تا هو في الحاله السائله. الا خدينا لا نيج الثلج تيكون في ليطا سوليد. الا خدينا ليغ الهواء تيكون في الحاله الغازيه. الا خدينا القطن لو كوطون فين تيكون؟ في الحاله الصلبه. الا خدينا فاغين اللي هي الطحين فين تيكون؟ في الحاله الصلبه كذلك. الا خدينا لا فابور من طبيعة الحال لا فابور دو فاش من حالة تيكون في الحالة الغازية. إلا خدينا أو ميركور يعني الميركور تيكون في الحالة السائلة. إلا خدينا السكر سمول يعني السكر مطحون تيكون في الحالة الصلبة. إلا خدينا لو بوا حتى هو تيكون في الحالة الصلبة. دونك عندنا الطابلو، عندنا لي كور سوليد كومباكت، وعندنا لي كور سوليد ديفيزي، وعندنا ليكيد، وعندنا غاز. دونك ليكيد وغاز ما فيهاش مشكل، معروف الحاله السائله الحاله الغازيه. لكن هنا عندنا كور سوليد
compact و corps solide divisé. شنو الفرق ما بين compact و divisé؟ الفرق بيناتهم في la propriété هما ان لي solide compact كتكون عندهم une forme propre صافي عندهم forme propre. اما هادو n'a pas de forme propre هادو ما عندهمش forme propre كياخدو لا فورم ديال الريسيبيون بحالهم بحال لي ليكيد كياخدو لا فورم ديال الريسيبيون. دابا الا خدينا لو لي الحليب قلنا انه سائل دونك غنديروه هنا في هاد الخانه هادي. انسويت غازوال حتى هو في ليطا ليكيد. الا خدينا لا نيج الثلج كما كنشوفو تيكون عباره عن واحد الحبيبات ياك هاد الحبيبات هادو اللي جمعناهم ودرناهم في واحد الكاس واش غياخدو لا فورم ديالو ولا لا؟ غياخدو لا فورم ديالو. الا درناهم في واحد لو فيغ ابي على شكل غياخدو الشكل ديالو ولا ما ياخدوش الشكل؟ غياخدو الشكل ديال هاد لو فيغ ابي. دونك هادو راه ان سوليد ولكن واش كومباكت ولا ديفيزي؟ دونك بما انهم كياخدو لا فورم ديال الريسيبيون راهم ديفيزي. دونك لا نيج غادي يكون هنا. تري بيان. الا خدينا لير سي ان غاز دونك مباشره غنجيو نكتبو هنا. الا خدينا لا فارين الطحين شدينا الطحين ودرناه في واحد لو فيغ ابي غياخد الشكل ديال لو فيغ ابي. درناه في واحد لي بروفيت غراديي يعني المخبار المدرج غادي ياخد الشكل ديال المخبار المدرج. اذا n'a pas de forme propre دونك غيكون مع لي سوليد ديفيزي. سي كلير. ensuite la vapeur اللي هو بخار الماء اذا غيكون في ليطا غازول. سي كلير. الا خدينا او mercure هذا سي ان ليكيد دونك او mercure في ليطا ليكيد. سكر سمول يعني الطحين مطحون اللي كنسميوه حنا اش كنسميو الطحين مطحون نسيت على السميه ديالو. المهم الطحين مطحون كنسميوه السكر كلاصي. دونك السكر سمول هذا سوليد لكن بما انه السكر مطحون ماشي القالب ديال السكر لو انه كان القالب ديال السكر كان يكون كومباكت لكن دابا كنهضروا على السكر مطحون سنيده اذا هو كور سوليد ديفيزي. دونك سكر سمولي غادي يكون هنا مع لي سوليد ديفيزي. لو بوا شديت واحد القطعه ديال الخشب وضعتها هنا غتاخد الشكل ديال الريسيبيون ولا لا؟ هنا نفس الشيء هنا نفس الشيء. دونك لو بوا هو سي ان سوليد كومباكت. مفهوم؟ تري بيان. ندوزو للسؤال اللي من بعد هو لا كيسيون 3 كومبليتي بار لو مو كي كونفين يعني اتمم بالكلمه المناسبه. عندنا هنا لا ماس وعندنا هنا لو فوليوم انسترومون دو ميزور اول حاجه جهاز القياس لونيتي انترناسيونال unité utilisée. اذا دائما كنكررها في الدروس انني بالنسبه لكل هادو سون دي كوندور فيزيك هذا مقدار فيزيائي وهذا مقدار فيزيائي. دونك خصني نكون عارف لو سامبول ديالو ثم نكون عارف لونيتي دو ميزور ديالو انترناسيونال ونكون عارف لاباري دو ميزور. اما هذه راه كتكون معروفه من طبيعه الحال. دونك بالنسبه للانسترومون دو ميزور ديال لا ماس شنو هو لا بالونس هو الميزان. سي كلير. l'unité internationale de la masse هي كيلوغرام والunité utilisée اللي كنستعملوها هي الكيلوغرام هي نفسها. سي كلير. بالنسبه لو فوليوم شنو هي l'unité internationale شنو هو الانسترومون دو ميزور ديالو. دونك نرجعكم للدرس باش تعرفوا ان هادشي ديجا قريناه حتى هو. دونك اول حاجه هي الانسترومون دو ميزور. دونك لاحظتوا معايا هنا عندنا الانسترومون دو ميزور ديال الفوليوم اذا اللي هو لي بروفيت غراديي. سي كلير. لي بروفيت غراديي هي هذه لي بروفيت غراديي. شنو تيكون عندنا فيها تدريجات كبار وتيكون عندنا فيها دي زونيتي هنا كما كتشوفوا. سي كلير. وكتكون عندنا فيها هنا تكون لا كاباسيتي ماكسيمال ديالها. دونك لا كاباسيتي ماكسيمال ديال هاد لي بروفيت هي 250 عفوا 250 je pense millilitres ou là centilitres. Très bien. Donc
حنا عرفنا الان ان لاباري دو ميزور ولا لانسترومون دو ميزور ديال الفوليوم هو ليبروفيت غراديوي، هي المخبار المدرج. لونيتي انترناسيونال ديال الفوليوم هي المتر كوب. لونيتي ازيل هي الليتر. بالنسبه حنا كنبغيو كنستعملو في الحياه اليوميه ديالنا، كنبغيو نحسبو الحجم، هي الليتر. دونك كاين فرق ما بين لونيتي انترناسيونال والوحده اللي كنستعمل. اما بالنسبه للماس فهي نفسها. Très bien. D'abord, compléter par le mot qui convient. Donc, هادشي علاش غادي الآن نبدا يعني التفاعل في هاد الكونترول. أمين الإدريسي حاول تعطينا الإجابة ديال لا كيسيون الأول. دونك عندنا ان solide compact A propre. Sa masse est mesurée par. Le liquide n'a pas de forme. Donc, leur surface libre est هنا هاد الثانية مكيناش et il s'occupe du récipient qui le contient. La masse volumique est une grandeur. Elle s'exprime en son symbole est. ثم هذا la question 5 هذا تاع علاقة مع الأول. دونك مسيو امين كيبان لك ان هنا عندنا فراغات ياك. دونك خصنا هاد الفراغات هادي خصنا نملؤوها بالكلمات المناسبه. دونك اولا خصني نفهم المعنى العام لهاد الجمله، ثم عاد نستطيع نملأ الفراغات. اذا عندنا ان سوليد، عندنا واحد الجسم كومباكت ماشي ديفيزي، دونك بروبر. دونك بالنسبه لي سوليد كومباكت شنو ولات يكون عندهم بروبر؟ دونك كتكون عندهم اون فورم، تكون عندهم une forme. Parce qu'on a une forme propre. Sa masse est mesurée par la balance. La balance. C'est clair? Et les liquides n'ont pas de forme. Les liquides, mais une forme non propre. N'a pas de forme propre. Leur surface libre est, qui dira la surface libre des liquides, plane et horizontal. Plane et horizontal. يعني plane مستوية horizontal أفقية. دائما la surface ديال liquide كما شفنا كتكون plane et horizontal أفقية. Elle occupe le du récipient qui le contient. La masse volumique, donc il occupe le du récipient qui le contient. Donc le liquide شنو كيملأ لينا في داك الريسيبيون ديالو. donc il occupe لهنا خصها تكون il occupe le volume du récipient، يعني كيملأ لنا الحجم ديال داك الريسيبيون اللي هو غادي نديروه فيه. La masse volumique est une grandeur، اش كنسميوها est une grandeur physique. كاين اللي مازال ما قراش لا ماس فوليميك لان اغلبيه الدرس ديال لا ماس فوليميك كندخلوش في الكونترول الاول. il s'exprime en grammes par centimètre cube، يعني l'unité ديال لا ماس فوليميك الغرام بار سنتيمتر كوب او الكيلوغرام بار متر كوب. son symbole est rho، le symbole ديال لا ماس فوليميك اي rho. دونك هاد لا كيسيون كما قلت لكم راه بالنسبه للناس اللي قراو الدرس ديال لا ماس فوليميك وهو الدرس اللي من بعد لا ماس مباشره. Ensuite, répondez par vrai ou faux et corrigez les phrases fausses. إذن أجب بصحيح أم خطأ وصحح الخطأ. الآن فاطمة الزهراء البناني حاولي تعطينا الإجابات. دونك عندنا l'eau des mers s'évapore grâce aux rayons solaires. l'eau des mers يعني الماء ديال البحر يتبخر بفعل أشعة الشمس. دونك سي فغي هادي صحيحة، مغاديش نحتاجو نصحوها.
لا ماتيير existe sous deux états physiques. دونك حنا كنعرفوا واش المواد فقط توجد في حالتين. إذن لا ماتيير existe sous deux états physiques. واش المادة توجد فقط في حالتين؟ خطأ. دونك المادة لا ماتيير existe sous trois. دونك هادي سي فو، خطأ. خطأ، وخصنا نصحو الخطأ. دونك هنا هادي غنرجعوها 3 sous forme de 3 états physiques. دونك نعاود نكتبو هاد لافراز كاملة وغنكتبو عوض 2 نكتبو 3 états physiques. La balance Roberval sert à mesurer le volume d'un liquide. قرينا عندنا جوج الانواع ديال لي بالونس، عندنا لا بالونس روبرفال وعندنا لا بالونس الكترونيك. واش لا بالونس روبرفال داك الميزان ذو كفتين هذا اللي على الشكل، واش كنستعملوه فقط باش نقيسو لو فوليوم دان ليكيد، او كنستعملوه لقياس الاجسام الصلبه؟ دونك هذا خطا، كنستعملوه لقياس الحجم ديال لي ليكيد وكذلك لقياس لا ماس ديال لي زوبجي ولا لي كور سوليد. دونك هذه سي فو، car la balance Roberval sert à mesurer la masse, c'est pas le volume, la masse. Donc الجواب الصحيح هنا هو la masse d'un liquide ou d'un solide, d'un liquide ou d'un solide. يعني نقدروا نقيسوا به لا ماس دان ليكيد ونقدروا نقيسوا به لا ماس دان solide. C'est clair, soit liquide, soit solide. Donc, la balance Roberval sert à mesurer le volume, sert à mesurer la masse d'un liquide ou d'un solide. La masse d'un solide change en changeant sa forme. C'est faux. La masse ne change pas. Donc, la masse ne change pas. C'est clair, quel que soit. Si on change l'état ou bien la forme, la masse ne change pas. Donc, la masse ne change pas. C'est clair, la masse ne change pas. Tabarakallah alayka Fatima Zahra. Très bien. Ensuite, l'exercice 2, calculer la masse et le volume d'un dans chaque cas. يعني في كل حالة. Donc, عندنا الحالات التالية. خصنا نحسبوا الفوليوم. دونك قلنا هنا باش كنحسبوا الفوليوم الان مع خالد رضا. حاول تعطينا الاجابات الله يرضي عليك. دونك عندنا هنا لي بروفيت كما كتشوف السي خالد، وهنا عندنا لي بروفيت الثانيه، لكن هنا عندنا الحجم هنا بهذا الخط الاحمر. دونك خصنا نوضعوا العين ديالنا هنا اوريزونطالمون مع هاد هنا مع هاد لا لين روج اللي كتشوف هنا. دونك اول حاجه هنا خصنا نحدد كل بوتي غرادياسيون هاد ديفيزيون هادي شحال فيها. دونك عندي 40 moins 20 40 moins 20 غادي نقسمها على لو نومبر ديال لي ديفيزيون اللي كاين بيناتهم. دونك نحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك لو نومبر اللي كاين بيناتهم هو 10. دونك سي 20 ديفيزي بار 10 دونك سي 2 ملي لتر. دونك كل ديفيزيون كتساوي 2 ملي لتر. دونك عندي هنا 40 42 40 4 6 8. دونك سي 48. تبارك الله عليك رضا. انسويت هنا نفس لي بروفيت اللي كاين الحجم شفتو فين وصل نزل لتحت. دونك عندي هنا هذه هي 10 وهذه 12 وهذه 14. دونك الفوليوم هو 14 ملي لتر. انسويت هنا عندنا لا ماس، شوفوا عندنا لوبجي وعندنا هنا 20 غرام وهنا عندنا 2 ملي غرام. دونك باش نجمع هاد الوحدات خصهم يكونوا بجوجهم بالغرام. دونك هادي خصنا نحولها للميلي غرام. سي كلير. وباش نحولها خصني نكون كنعرف نخدم طابلو. سي كلير. طابلو شنو عندي فيه؟ عندي الغرام ياك، وعندي الديسيغرام وعندي السنتيغرام وعندي الميلي غرام. دونك الجدول على هاد الشكل ديال التحويلات. إذن عندنا حنا 2 ملي غرام. دونك غنجي الملي غرام ونوضع 2. أنا بغيت نحولها للغرام. دونك هي 0.002. سي كلير. دونك النتيجة غتكون هي 20 بلس
0,002. Donc il y a 20,002. Très bien. ندوزو للثاني. الثاني عندنا كلهم بالجرام، دونك غنجمعوهم ديريكتومون. دونك ردوا البال هنا، راه كتخطئو كتجي كديرها هي 20.2 ولا كدير 22. لا، راه عندك هذه بالميليغرام. دونك هنا 100 زائد 20 هي 120 زائد 20 هي 140. دونك لا ماس هي 140 غرام. هنا كونفيرتي، هنا التحويل. وباش نحول هنا خصني ضروري نكون كنميتريزي لي طابلو ديال التحويل. دونك بالنسبه لي طابلو، هنا عندي طابلو ديال لا ماس وعندي طابلو ديال الفوليوم مع لا كاباسيتي. دونك عندنا المتر كوب وعندنا ديسيمتر كوب وعندنا سنتيمتر كوب وعندنا الميلي متر كوب. دونك كنقسم كل خانة على 3 وكنجي للخانة ديال ديسيمتر كوب وتندير الليتر. دونك هنا الليتر، هنا ديسيليتر، وهنا سنتيليتر، وهنا الميليليتر، وهنا ديكا لتر، وهنا الهكتو لتر. دونك انا عندي 12.7 ميلي لتر. دونك فين الميلي لتر هنا هو هذا، وانا عندي 12. دونك غندير 2 هنا وهنا 1 وهنا 7. بغيت نحولها لسنتيمتر كوب، هنا هو السنتيمتر كوب هو هذا. دونك غتبقى هي نفسها. دونك هي 12.7 ميلي لتر سنتيمتر كوب. عندي 3 ديسيمتر كوب، شحال غتساوي من لتر؟ دونك هذا هو الديسيمتر كوب، غنحط 3 هنا. دونك هي نفسها. عندي 20 متر كوب، شحال كتساوي من ديسيمتر كوب؟ دونك 20 متر كوب. دونك ها 0 2. دونك هذه هي 20 متر كوب، بغيت نحولها لديسيمتر كوب. دونك ندير 0 0 0. دونك كتساوي 20,000 ديسيمتر كوب. 13 غرام بغيت نحولها للميليغرام. اذا هنا مازال عندي الطابلو ديال لي زونيتي هنا. دونك عندي 13 غرام بغيت نحولها للميليغرام. دونك هي 13,000. سي كلير. عندي 100 هنا مكاينش لونيتي، دونك هادي مغاديش نقدر نحولها، ربما هنا خطأ في هاد الكونترول. عندنا 1 هيكتوغرام، شحال كيساوي من ديسي غرام؟ دونك هنا خصني نزيد الخانات. دونك هنا عندنا الغرام، وهنا ديكا غرام، وهنا عندنا الهيكتو غرام. دونك حنا عندنا 1 هيكتوغرام. 1 هيكتوغرام فين بغينا نحولوها لديسي غرام. دونك هنا 0 0 0. دونك شحال غتساوي؟ غتساوي 1000 ديسي غرام. دونك لي طابلو مهمين بزاف، خصكم تكونوا ضابطينهم. تري بيان. الان مع مصطفى. المصطفى الله يرضي عليك، حاول تعطينا الاجابه ليكزارسيس 3. دونك مصطفى حواش، عندنا لو فوليوم كيساوي 112 مليلتر، وعندنا لو فوليوم فيدو كيساوي 100 مليلتر. فهم مزيان؟ تري بيان. وهنا عندنا هاد هذا متوازي المستطيلات باراليلبيبيد، عنده لا لونغور ديالو ال، ولا لارجور ديالو بوتي ال، ولا اوتور ديالو هو اش. لكن لاحظ هنا عطاهم لنا بالميلي متر. هنا ضروري خصنا نحولو للمتر، ضروري خاص لي زونيتي يكون عندنا كيما هما. زعما كنهضر على كاباسيتي على لا لونغور، الطول خصو يكون بالمتر. ملي كنهضر على الحجم خصو يكون بالمتر كوب. ملي كنهضر على لا ماس خصو يكون بالكيلوغرام. سي كلير؟ مزيان. دونك ا بارتير دو شيما كالكولي لو فوليوم دو سوليد. دونك اول حاجه طلب مني نحسب لو فوليوم ديال السوليد. دوني لا غولاسيون بوي لا غولاسيون، هنا كاين اخطاء. بوي كالكولي لو فوليوم دو solide S. فين هو le solide S. Précise la graduation quand on émerge le corps S volume 2. Très bien. Donc هنا طلب مني نحسب الحجم
ديال هاد السوليد هذا. دونك حنا كان عندنا الحجم هو V1، دونك هادي راه V1 وهادي نورمالمون خصها تكون هي V2. دونك V1 كان عندنا العكس، دونك غنديرو V2 وغنقصو منها V1. دونك V2 هي شحال؟ هي 100، هي 112 ناقص 100. دونك باش نعرفو الحجم ديال هاد السوليد هذا ديما كنديرو الحجم اللي فيه السوليد ناقص الحجم اللي ما كانش فيه السوليد. دونك هنا راه 100 ماشي 110، دونك 112 ناقص 100 دونك هي 12 الميلي. الريزولتا هي 12 ميلي لتر. دونك الحجم ديال السوليد هو 12 ميلي لتر. سي كلير. من بعد طلب مني نحسب الحجم ديال هذا. دونك الحجم ديال هذا شنو غيساوي؟ هو ال فوا بو تي ال فوا اش، دائما عقلوا عليها. دونك هي 10 مضروبة في 40 مضروبة في 20. دونك 4 جوج هي 8، دونك 8 مع 3 الأصفار ميلي متر. تري بيان. دونك عندنا هنا الميلي متر وعندنا هنا الميلي لتر. دو البال préciser la graduation quand on immerge le corps S. دونك الا شدينا هاد الجسم هذا ووضعناه هنا في هاد V1، تكون V1 الا شديناه ووضعناه هنا شحال غادي يوصل الحجم؟ دونك لاحظ انا عندي لي بروفيت راها بالميلي لتر، دونك خصني هذا نحولو للميلي لتر باش نعرف. دونك الا جينا عندنا 800 ميلي متر، لكن مليمتر كوب اخطأنا هنا، مليمتر كوب. دونك الا جينا للمليمتر كوب دونك عندنا 8000. غادي نوضعها هنا 0.008. دونك اذا شحال كتساوي من المليلتر؟ كتساوي 8 ميلي لتر. اذا 8000 مليمتر كوب كتساوي 8 لتر، عفوا ميلي لتر، 8 ميلي لتر. دونك الا ضفناها هنا شحال عاد زاد؟ كانت 100 نضيفو لها 8 ميلي لتر، شحال زاد؟ ولا 108 ميلي لتر. دونك لو فوليوم دو غيولي هو 108 ميلي لتر. هذا هو المعنى ديال هاد الكالكول. تري بيان. دابا الان مع حنان الراضي. حنان الراضي الله يرضي عليك تبعي معنا ليكزارسيس وحاولي تعطينا لا ريبونس. كريم اي احمد عندنا جوج تلاميذ فول ميزوري بغاو يحسبوا لو فوليوم دان كوب، بغاو يحسبوا الحجم ديال واحد الكوب. كيا ا عنده واحد الكوتي ا كوم كوتي، يعني الكوتي ديالو هو ا. احمد ا بروبوزي لا ريلاسيون. احمد قال نقترح الطريقه اللي يحسب بها هي لا ريلاسيون ماتيماتيك كوريسبون او كوب، يعني يدير لا ريلاسيون ماتيماتيك ديال الكوب. لو بروبليم سي كو كريم نيتي با كونفانكو بار سيت ريلاسيون، لكن كريم ما حافظش هاد لا ريلاسيون. On vous demande de donner de l'aide à Karim avec un schéma pour vérifier cette relation. قال لك ساعد كريم بواحد الشيما بواحد الرسم باش يفهم هاد لا ريلاسيون ديال الكوب. دونك الطريقه كالتالي، الكوب كيفاش كنرسموه على هاد الشكل، جميع الاضلاع ديالو تكون متساويه. سي كلير. دونك نتوما يكون عندكم المسطره داكشي يكون عندكم مضبوط. دونك الكوب تيكون على هاد الشكل هذا، هذا هو المكعب ياك تقريبا بهاد الشكل. اذا تيكون عندنا هذا هو الكوتي ا وهذا الكوتي ا وهذا الكوتي ا. دونك ا الا بغينا نحسبوا لو فوليوم ديالو سي ا فوا اللي هي ا او كوب، ا اكسبوزون 3. دونك هكا بغينا نحسبوا الحجم ديال الكوب. دونك هذا هو لا ريبونس ديال ليكزارسيس الاخر. تبارك الله عليكم. وهكا كنكونوا سالينا لو كونترول
وما تنساوش تشاركوه مع التلاميذ كاملين باش كلشي يستافد. وما تنساوش انني غادي نخلي لكم الكونترول لتحت، خدموه اولا عاد شوفوا لا سوليسيون.